بلا فتور آمين هللويا السالي الشبع قد يسأل عن التربية أمل وحيد الآب آمين هللويا والرابع شبه إنسان يسأل عنا الغفران أمام الله ديان أمين هللويا منظر يسبح بالهمسين فوق على الكرسي أمين هللويا منظر بأنواع شتى سرافين بأجنحة ستة يصعون بغير سبتة آمين هللويا وال24 قسيس كهنة بمقام نفس يصعون بالتقديس آمين هللويا وإلى أخلاق سائرة تمجد رب القوة مجد ملأ السماوات آمين هللويا صدق شيطانا بالاستكبار لما بطل زاد إصرار آمين هللويا طوبى لمن يسمع في حضرة من يقرأها ويتلو معها آمين هللويا هللويا تسبح وترتل ومديح بها نصرخ ونصيح آمين هللويا هللويا تمجد للعظيم مجد يعلق به النشيد آمين هللويا هللويا في أليان هدائنا في أمين هللويا هللويا بهجة وهي أحلى لهجة وقائلها ينجى آمين هللويا هللويا تعظيم لإله رؤوف رحيم كسر الألطاف كريم آمين هللويا هللويا تذكر للعظيم صدق يجب له التذكار آمين هللويا هللويا تسبح وتلي ساعات آمين هللويا روحان مكوننا كان كائن قبل الأكوان لا يخلو منه مكان آمين هللويا سبحانه جلسنا خافينا عند ولا معبود سوى آمين هللويا سبحان خلق بالعادة صمى أوجده مع الهوى آمين هللويا سبحان رب رحم غفور منزع للشرور آمين هللويا سبحان منشئ الأكوان بتدبيره قبل مثقال للشيء كن فكان
والكتاب المزامير 151 مزمور وفي آخر كل مزمور أمين هللويا. اقرأ سائر الأوقات إلى خالق السماوات وفي شرح الرسالة أمين هللويا. قسمان القربان هبي ابشيني من وفيها شرح الإيمان أمين هللويا. مدح داود البر مريم سيد البدار قل والخير مع الأوقات بتبديل وإذا تتلو وتسبح ونغام أمين هللويا. وقلبها للإنسان المتعاطف بالإحسان على البائس والمهان أمين هللويا. الرب ينجي ومن الخير يكفي ويعافي أمين هللويا. يا ربي لك سلام بطريقك صلاة الساهر عنا كأولوغيوس أسقطنا أمين هللويا. وحفظ يا رب ضربة كل الأحباب الخطة والغياب أمين هللويا. واحفظ طريقه ونظمها يغفر خطايانا رحمتك نعلو أمين هللويا. يقرأ مثل خط قلبي قولا حسنا مجدي يتحقق مراد ربي